السلام عليكم الاخوان والاخوات، مرحبا بكم في القناة ديالكم الى اوروبا. اللي كيشاهدني اول مرة ما يبخلش عليا بالضغط على زر الاشتراك، خلي لي تعليق، j'aime الفيديو الى عجبو. عندك سؤال، تعليق، اي حاجة مرحبا خليها ليا في تعليق، اكيد غادي نجاوبك. اخوان، تم الاعلان اليوم على مواعيد ديال BLS كازابلانكا، BLS الدار البيضاء. Nous vous informons que le 24 novembre مع 4 العشية les rendez-vous pour Schengen et visa national pour Casablanca seront disponibles sur notre site. اخوان، اليوم الخميس 23 نوفمبر 2023، ياك؟ غدا ان شاء الله الجمعة 24 نوفمبر 2023، غدا غيكونوا المواعيد في ال site ديال BLS ديال جوج المدن. المدينة الاولى هي الدار البيضاء، غدا الجمعة 24 نوفمبر 2023، كازابلانكا الدار البيضاء. الموقع ديال BLS غيكونوا فيه المواعيد ديال الدار البيضاء. شمن مواعيد غيكونوا؟ غيكون المواعيد ديال فيزا شنغن يعني السياحه، وديال visa national، visa national يعني التجمع والكونترادا والدراسه. صافي الاخوان، هادشي غيكون غدا مع 4 ديال العشية، ومع 5 ديال العشية في نفس النهار اللي هو غدا الجمعة غادي يكونوا المواعيد ديال BLS الناظور. صافي الاخوان، اذا اعيد، غدا ان شاء الله الجمعة 24 نوفمبر 2023 مع 4 ديال العشية غيكونوا المواعيد ديال الدار البيضاء في الموقع ديال BLS. اش من المواعيد ديال الدار البيضاء اللي غادي يكونوا؟ المواعيد ديال الدار البيضاء اللي غادي يكونوا غدا الجمعة غيكونوا ديال visa national وديال فيزا شنغن. ملي كنقول visa national يعني التجمع، هذاك الدراسة وال contrat، يعني هذيك contrat de travail، وفيزا شنغن تنقصد بها السياحه. هادشي مع 4 العشيه، ومع 5 ديال العشية غيتحلوا في نفس النهار، غيتحلوا غدا مع 5 ديال العشية المواعيد ديال BLS الناظور. اذا غدا الناس ديال كازابلانكا يكونوا في الموعد، الناس ديال الناظور كذلك يكونوا في الموعد. ال carte bancaire تكون dotation active فيها، activer الكاميرا باش دير ال selfie، ال connexion تكون مجهده، يكون عندك deux comptes باش واحد تبلوكي يبقى لك واحد. الله يسر الامور اخوان. انا عارفه غدا غيكون الضغط على الموقع بزاف بزاف بزاف، لانه غير كازا بوحدها كتكون عندها نهار بوحدو يكون عليها الضغط، مع السك نهار واحد فيه كازا والناظور. كنتمنى التوفيق للجميع، ما تفقدوش الامل، واخا ال site يطيح، ال système يطيح، يتبلوكا، بقى كتعاود كتعاود حتى ان شاء الله يسر لك ربي وغتاخذ الموعد. التوفيق للجميع الاخوان. ناس كازا غدا يكون في موعد مع 4، ناس الناظور غدا يكون في موعد مع 5. الله يعاون.